غربي عربي عربي غربي، معي أنا نبيع حضارة من أستراليا مباشرة. شعر جميل للشاعر جبران خليل جبران في حبه لمدينة القدس. يقول الشاعر: سلام على القدس الشريف ومن به، على جامع الأضداد في إرث حبه، على البلد الطهر الذي تحت تربه قلوب غدت حياتها بعض تربه. حجبت إليه والهوى يشغل الذي يحج إليه عن مشقات دربه، على ناهب للأرض يهدي روائعا إلى كل عين من غنائم نهبه. فسبحان من آتاه حسنا كاه به أوتي التنزيه عن كل مشبه، تلوح لمن يرنو أعالي جباله أشد اتصالا بالخلود وربه. وأي جمال بين سمرة طوده وخضرة واديه وحمرة شعبه، وأين يرى مرج كمرج ابن عامر تطب طيب مجانيه وزنات خصبه. هو البيت يؤتي سؤله من يؤمه، فأعظم به بيتا وأكرم بشعبه. به مبعث للحب في كل موطئ لأقدام فادي الناس من فرط حبه، وليس غريبا فيه إلا بشخصه. فتى زاره قبلا مرارا بقلبه، تفضل أهله وما زال ضيفهم نزيلا على سهل المكان ورحبه. بإكرام إنسان قليل بنفسه لكنه فيهم كثير بصحبه. سأذكر ما أحيي نعيمي بإنسهم ووردي من حلو اللقاء وعزبه. حكم عن الحياة: ما أجمل الحياة عندما يملؤها الحب، وما أصعبها عندما لا نجده. تظهر محبة الرجل في الكلام، وتظهر محبة المرأة في الدموع والقبلات. دموع الحب أجمل إذا وجدت من يمسحها. ساعاتنا في الحب لها أجنحة، وفي الفراق لها مخالب. الحياة أمانة يعهد لك بها، لا يحق لك يوم أن تحتج، لأنها في الحقيقة ليست ملكك. لو كان الموت يصنع شيئا لوقف مد الحياة، ولكنه قوة ضئيلة حسيرة بجانب قوة الحياة، تنبثق الحياة وتنداح. تمهل في اختيار الحبيب ولا تتعجل في التخلي عنه. ثلاثة يجب عدم إخفائه: الحب والاعتراف والحقيقة. غربي عربي عربي غربي، معي أنا نبيها حدارة من أستراليا مباشرة.